عليكم احبتي المشاهدين، شو رايكم بتبسي الدجاج اللي عملناه اليوم؟ لو حبيتوا هذه الوصفة كتبوا لي، راح ابدي اسويها لكم ان شاء الله. تبسي افخاذ الدجاج واجنحة الدجاج متبلة طبعا على طريقتي. وهاي عندنا التمن ابيض وياها، شوفوا شلون تمن طيب. من يحب هيجي اكل يكتب لي، وان شاء الله البي لكم اياها هذه الوصفة الجميلة، وتابعوها على جروب الطبخات الشيف عامر وعلى يوتيوب. وصحة وعافية للجميع ان شاء الله. طبعا وصفة لا تقاوم، طعم لذيذ للدجاج. اللي يعجبهم دجاج خلي يتابعون هذه الوصفة ويكتبوا لي، إن شاء الله ألبيها لكم. وصحة وعافية لكم أيضا. مع السلامة، إن شاء الله ألبي طلبكم. تبسي الدجاج. انتظروني بفيديو جديد إن شاء الله.